عم نغني. انتقادات كبيرة بتطال المغني السوري حمام خيري خلال حفل له بولاية مرسين التركية، لأن صرخ بوجه طفل راد يسحب معه صورة. وهالفيديو أثار جدل كبير على مواقع التواصل الاجتماعي، واعتبر المتابعين اللي عملوا خيري استعلاء وتكبر وتصرف غير مبرر وما بيليق بفنان. وبيقول أحد المتابعين: إلا الأطفال لا تكسر بخاطرهم، على شو شوفة النفس. وبيقول شخص تاني: حمام خيري فنان صوت جميل، بس ما معه حق يصرخ بوجه الولد. شو نظرتكم بالموضوع؟ اكتبوا لي تحت بالتعليقات. ولهون بيكون وصلنا لنهاية حلقتنا لليوم. بشوفكم بحلقة جديدة من حقائق مع رامي. سلام.